السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفات كوزين ميلودا. اليوم ان شاء الله سأقدم لكم وصفات رائعة ومجربة ومتداولة ومتوفرة في كل بيت لعلاج الكحة الجافة والسعال وطرد البلغم وتنقية الصدر في 3 أيام بإذن الله، التي يعاني منها العديد من الناس في هذا الفصل، فصل الشتاء وفي الجو البارد. وستعتمد هذه الوصفة على مكونات سهلة جدا وبسيطة. أولها البصل. كما نعلم أن البصل له فوائد عديدة وكثيرة في تطهير وتقوية الجسم، لأنه غني بفيتامين سي، وكذلك يقتل الجراثيم الموجودة في الجسم، وكذلك فهو يعالج نزلات البرد ويوقي منها، وأيضا يقوي مناعة الجسم. وكذلك سنحتاج إلى السكر، إما السكر الأبيض أو البني. والآن بإذن الله سنقوم لعمل هذه الوصفة. سنأخذ بصلة صغيرة أو متوسطة الحجم، نقوم بتقطيعها، ثم نضيف إليها ملعقة كبيرة من السكر. نقوم بوضع السكر على البصل على هذا الشكل كما تلاحظون، ثم نقوم بتغطية هذا الخليط، نقوم بتغطيته جيدا حتى يتحول السكر إلى ماء، إلى سائل. تقريبا يحتاج يوما كاملا. طريقة استعمال: سنأخذ 3 ملاعق في اليوم قبل الأكل، أنت وزوجك وأطفالك، بفضل الله ستختفي الكحة أو السعال مدة 3 أيام. بالنسبة للوصفة الثانية سنحتاج إلى نصف بصلة صغيرة وإلى عسل نحل طبيعي. بالنسبة للطريقة: نزيل قشور البصلة دون غسلها، نقطعها إلى نصفين، ثم نقوم بشويها أو طهيها في الفرن. بعد الشوي على هذا الشكل سنقوم بطحنها أو هرسها حتى نحصل على الماء على هذا الشكل. وبعد ذلك سأقوم بتصفية البصل حتى أحصل على الماء فقط. كما تلاحظون قمت بتصفية البصل حتى أحصل على الماء فقط. هذا هو الماء، ماء البصل. بالنسبة لكيفية تناول هذه الوصفة: سنأخذ ملعقة صغيرة من عسل نحل غير ممتلئة، سأضيفها إلى الماء، ماء البصل. نمزج الخليط جيدا. كما تلاحظون. بالنسبة للطريقة: نتناول هذه الوصفة كالوصفة الأولى 3 مرات في اليوم قبل الأكل، مدة 3 أيام. كما قلت 3 مرات في اليوم قبل الأكل مدة 3 أيام. بإذن الله ستلاحظون الفرق، وأنتم ستختارون إما الوصفة الأولى أو الثانية. استخدموا واحدة فقط. وبهذا أتمنى أن أكون قد أفدتكم، وبهذا أقول لكم لا تنسوا وضع لايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم.